كنقولها دائما، ناكل الخبز ديال الدار قاصح يابس وما ناكلش خبز من السوق يلا خارج من الفران. لهذا اليوم غادي نقدم لكم طريقه سهله وطريقه رائعه باش تعجنوا الخبز في الدار، وغيخمر لكم بسهوله وغادي يجي محمر، غادي تشهاوه عيف الشوفه ديالو غادي يجي تشهاوه. بقاو معايا غادي نقدم لكم المكونات. غادي نحتاجوا لهذا الخبز، غادي نحتاجوا 700 غرام ديال الفورس يعني الدقيق الابيض. غادي نحتاجوا نص كيلو ديال الدقيق القمح الكامل. الا كنقول القمح الكامل فكنعني انه القمحه مطحونه وكنخليوها هكاك، ما كنغربلوها، ما كنحيدو منها لا نخا لا غليظه ولا رقيقه، كيف ما تطحن كيف ما كناخذوه. غادي نحتاجوا ربعه ديال دقيق الشعير، حتى هو مهم للغايه. الانسان بصراحه في هذا الوقت ولينا ما كناكلوش هادشي كله، هادشي علاش اكثريه الناس عندهم مشاكل ديال المصران الغليظ، وخصنا نرجعوا للعادات القديمه ديالنا باش نستافدوا من هادشي كله. كنحتاجوا الدقيق الصلب الاصفر الفينو، كنحتاجوا منه 500 غرام. كنحتاجوا ملعقه كبيره من السكر، 3 ملاعق صغار من الملح، 2 ملاعق كبار من زريعه الكتان. ما كنحمروهاش، هي هكاك خضره كنهزوها وكنطحنوها وكنديروها حتى في الخبز. كنحتاجوا 2 معالق كبار من الخميره ديال الخبز. كنحتاجوا الماء. كنحتاجوا قرعه ديال الياغورت الطبيعي. انا ديجا وجدت لكم من قبل واحد الفيديو فيه كيفيه صنع الياغورت الطبيعي. هذا الياغورت الطبيعي خالي من المنسمات، من المنكهات، من المواد الحافظه، يعني غادي تحتاجوا ليه في بزاف ديال الحوايج، وخصكم تبدا ديروه ويكون عندكم في الثلاجه على طول باش تبدا تدخلوا في بزاف ديال الوصفات. الو، استعنا بالله على الخير. غادي نبداو في الاول، غادي نهزو الخميره، غادي نضيفوا ليها السكر. علاش كنضيفوا السكر مع الخميره؟ لان السكر والخميره كيتفاعلوا دغيا وكتخلي الخميره تخمر، يعني تتفاعل وتحيا. اما الا درنا لها الملح فهي كتقتلها، يعني الملح والخميره لا يلتقيان. لهذا كنضيفوا السكر هكذا، وكنضيفوا الماء ونخليهم يتفاعلوا لينا شويه. لهذا ملي كتفاعل لينا الخميره كتسرع لينا عمليه التخمر ديال الخبز. كنضيفوا الماء يعني غير باش يعني تذوب ليا الخميره، وكنخليها واحد الفتره ماشي بزاف، ميم با شويه، وغادي تتفاعل ليا. ملي كتفاعل كتبان فقاعات هكا طالعين فوق من يعني فوق الماء. من بعد كناخذوا الفرص، نخوي شويه طاوله العمل باش نلقاو كيفاش نديرو نخدمو. كناخذوا هاد العلبه السحريه ديالي. تقريبا الناس كلهم اللي شافوا الفيديو ديالي كيشوفوها في الفيديوهات، لانني كنستعمل فيها مشتقات الحليب، ولكن هي بصراحه تتنفعني بزاف. يعني كندير فيها الخبز كيخمر بواحد السهوله رائعه، وكتكون بغطيتها مجموعه يعني مزيانه بالنسبه لي انا، يعني مزيانه. الو تنبداو كناخذوا الفرص، يعني الدقيق الابيض كنكبوه هنايا. كنتمنى يكون هادشي اللي تنقول لكم واضح، وكان يعني كنوصل لكم المعلومه كيف ما هي باش تستافدوا. انا كنحاول ندير لكم الحوايج اللي يعاونوكم حتى من ناحيه الوقت هو المهم عندنا، لان تقريبا كنا كنخدموا برا ولا يحس العوان. السيده دابا ولات مفروقه ما بين العمل في الخارج وما بين انها تخدم في دارها. لهذا كنحاول، لانني انا من دوك السيدات، كنحاول نلقى يعني الطرق السهله واللي تعاونني في الوقت انني نوصل لها. اذا كما قلت لكم الخميره تفاعلت، يعني هي يعني خمرات، طلعت ليا مزيان، لان هاد الطريقه هذه تعاونني على الخبز باش يخمر ليا بسهوله. غادي نخويها هنايا. خويها هنا، وغادي نخلط بالماء. هذاك الدقيق اللي رميت هنايا،
الدقيق اللي رميت هنايا غادي نخلط له بالماء باش يولي يعني شويه خفيف، ما يكونش قاصح، يكون يعني خفيف. ملي نشوف العجينه ديالو نلقاها يعني لينه، يعني لينه جدا، ماشي غادي نضيفوا الماء باش يجيني يعني وخصكم تعرفوا واحد القضيه، باننا غادي نديروا الماء الدافي، نردوا البال مع الماء. الا كان الماء سخون بزاف يعني غادي تجي الخميره غادي تموت ليا، وما غاديش عمليه ديال التخمير غادي تعطل ليا. لهذا خصنا نفكروا دائما في الماء، يعني الماء درجه الحراره ديالو تكون يعني معتدله، يعني تقريبا درجه الجسم ديالنا، لان الخميره راه هي عضو يعني حي، يعني ملي كتكبي عليها الماء طيب تيموت. اذا كنضيفوا الماء، كنزيدوا الماء، يعني خص تكون هاد العجينه لينه جدا، يعني خفيفه. مازال غادي نزيد ليها الدقيق الاخر، القمح الكامل وديال الشعير وديال سميتو، يعني واخا تكون لينه، هذوك دوك الدقيق اللي باقيين غادي يجمعوها ليا، معليش. ها هي ولات لينه جدا. صافي، هاد العجينه اللينه غادي نخليها غادي تخمر، عاد نضيف ليها هاد الدقيق الاخر، يعني الدقيق اللي باقي عندي هنايا ديال القمح الكامل، الشعير والصلب. دابا غادي نسد عليها ونخليها على ما يعني تفاعل ليا الخميره مع الدقيق. دابا غادي نحلو على البطا، وغادي نشوفوا بان ديك الخليط ديال الدقيق مع الخميره تفاعل. شوفوا يعني الحجم ديال العجينه تضاعف. دابا غادي نضيفوا المكونات الاخرى، غادي نضيفوا الياغورت. انا كما قلت لكم هذا الياغورت راه تيدخل في بزاف ديال الحوايج، غادي نضيفوه هنايا. هاد القنينات، هذا الشيء علاش انا كنحتاجهم. تما كانت عندكم شي قنينه ما ترميوهاش، غادي تحتاجوها في بزاف د الحوايج. سميتها غادي نضيفوا زريعه الكتان كما قلت لكم قبل، ما مقلياش، لان الفوائد ديالها في انها تبقى ما مقلياش. طحناها وغادي نكبوها حتى هي هنايا. غادي نضيفوا القمح الصلب حتى هو. غادي نضيفوا القمح ديال الشعير، لان قمح الشعير عنده واحد الافاده يعني روعه. غادي نضيفوا الدقيق الكامل. انا قلت لكم قبل الدقيق كامل غادي تاخذوه كيف ما هو، ما تغربلوه ما والو، غادي يبقى نخالطو الغليظه ونخالطو الرقيقه، لان حنا بغينا ناخذوا ديك النخاله يعني مفيده للجسم. غادي نخلطوا هادشي كله بالماء. المهم انا كما قلت لكم يعني العجينه اللي غادي نحصل عليها تكون لينه، ما غاديش تكون يعني قاصحه عاد نبدا نكركب انايا في الخبزات، لا غادي تكون لينه. وغنوريكم الطريقه كيفاش ديروا تجمعوها. غادي نكبوا الماء، باش نمزجوا ما بين ديك الخميره اللي درنا في الاول. هذاك الدقيق الابيض بحال درناه، بحال قلنا درنا انباز باش تخمر لينا العجينه كلها، درنا دقيق الفرص تفاعل ليا مع الخميره، وهو اللي غادي يخلي يعني الدقيق الاخر يتفاعل ويخمر ليا دغيا. كنبقى ندير فوق الماء يعني شويه بشويه حتى تنحصلوا على عجينه لينه، ونخلطوا كاع المكونات ديال هاد المكونات اللي ضفنا دابا باش تخلط لينا، باش يعني العجينه تجي واخده كل حاجه من كل حاجه، ما يبقاش لينا زرع الكتان مجموعه في واحد البلاصه ولا. المهم ينسجم لينا الكل. كما قلت لكم نضيفوا الماء شويه بشويه. صافي، ها هي دابا تنسجمت ليا العجينه كلها، تخلطت مع بعضياتها.
شحال فيها ديال ما يعني الاشياء اللي مفيده، ماشي مشكل. نضحيو نحيدو داك العكز اللي فينا ونعجنو عجينتنا وناكلو الخبز ديال الدار ديالنا. الحمد لله كاينه الصحه، كاينه اللهم الانسان يعجن خبزو ويعرف شنو داير فيه، واكل خبز صحي في الصباح يعني كيجي رائع. يعني اللي عنده وليدات راه يعطيه لهم في الصباح، فهو بصراحه كيشد الجوع يمشيو للمدرسه ولا سميتو كيمشيو يعني شبعانين. الخبز فيه بزاف ديال الحوايج. كما قلت لكم العجينه خصها تكون شويه لينه. صافي هذه هي العجينه ديالي، يعني خصها تكون خفيفه خفيفه، ماشي اللي شفت لا يعني غادي تبان لك نتيا بالله ولات جاريه، ولكن لا لا، هذاك هو هذاك هي داك السر باش تجي خفيفه وتجي كي بونج. غادي نخليوها تخمر ان شاء الله، من بعد عاوتاني نضيفوا لها الملح، لان ما لاحظتوش بانني ما رميتش كاع الملحه، خليتها حتى الاخر، لان الملح ما كتخليش الخميره تفاعل وتعطل لينا يعني عمليه التخمير. حنا بغينا العجينه ديالنا تخمر لنا في ساعه، فما نديروش الملحه، نخليوها حتى لاخر مرحله. نكبوا حتى شويه الماء من الفوق بحال هكا ونخليه صافي. غادي نغطيها ندير لها الغطايه ديالها ونخليها تخمر ليا، من بعد نضيف لها عاوتاني الملح. الخبز ديالنا صافي خمر، دابا غادي نضيفوا ليه الملحه، لان من قبل ما درناش الملحه. شوفوا كي ضعف يعني كي جا. ضروري العجينه ديالنا خصها تجي بحال هكا، تجي يعني مفخفخه، لان ما غاديش ندلكوها ما والو. هذه هي الحاجه اللي كتخليها يجي الخبز ديالها مزيان. غادي نضيفوا ليها الملحه دابا ماشي مشكل لا ضفنا الملحه، لان العجينه ديالنا صافي راه خمرات. انا كندير الملحه في الماء باش تذوب ليا مزيان، باش تمشي ليا في وسط من يعني العجينه كلها، وفي نفس الوقت كيكون فيها شي حبيبات ديال الرمله كتبقى في القعر ديال داك الزفه اللي فاش خلطها. صافي هنا درت ليها الملحه هكا، نخلطها شي شويه عاوتاني باش تنسجم ليا العجينه كلها. هي كتبان لكم يعني عجينه جاريه، ولكن هذاك هو المهم، خصها تكون خفيفه بحال كنديروا الاسفنج، لان العجينه ديالنا عطيناها 2 مرات ديال الخميره. خمرات في الاول مع الفورس بوحدو، وثانيا خمرات هكا مع يعني مجموعه ديال الدقيق اللي درنا، يعني 2 مرات. انا درت الملحه صافي، دابا خلطتها مزيان هي انسجمت ليا. الطريقه اللي غادي ندير دابا هي انني غادي نديرها في القصديرات ديال الخبز. كيفاش غادي ندير ليهم؟ صافي دابا صافي خلطه. انا غادي نديرها في القصديره درت فيها الزيت هكا نيت الزيت يكون يعني باين، وغادي نهز من داك العجين، غادي نهز من هاد العجين، غادي نقسمها على 2، لان العجينه عندي كثيره، غادي نديرها في 2 ديال البلايص. نبقى ندهن يديا بالزيت باش ما تبقاش لصق ليا العجينه في يدي. كنبقى ندهنها بالزيت من الفوق باش يعني حتى العجينه من الفوق تكون عامره بالزيت. صافي دابا غادي كما قلنا نقادوها مزيان باش تجينا دائره. كنقادوها مزيان، وفي نفس الوقت كما قلت لكم كندهنوا من الفوق، كندهنوها بالزيت من الفوق
لان انا القزديره راه دهنتها بالزيت، يعني عطيتها واحد الكميه ديال الزيت باش ما تلصقلياش العجينه ديالي في الطاوه. صافي هذه هي الطريقه اللي قلت. وما تبقى غادي نديروه ثاني في قزديره اخرى. وهاد العجينه هذه غادي نديروها في الفرن. غادي نشعلوا الفرن يدفى شويه، يعني تبدا الحراره ديال الفرن تتحرك، يعني ما تبقاش عاديه. ونطفيو الفران، نطفيو الفران ونخليو وندخلو هاد القزديره فيه. نغطيوها بواحد واحد الورقه ديال البلاستيك، كما قلت لكم ديال لا كونجيلاتور، تقطعوا على جوج وتحطوها هكا من فوق منه وتخليوها هيك. داك الجو ديال الفرن اللي كان دافي كيفعل الخميره باش تخمر ليا العجينه وباش نطيبوها. دابا غادي نخليوها حتى تخمر باش ندخلوها الفرن. الخبز ديالنا خمر، ها هو كيف ولا. قبل ما ندخلوه الفران غادي ندهنوه بالماء، غادي نديروا ليه بحال هكا بالماء. الا كانت عندك ديك الرشاشه عمرها بالماء وتترشي مزيان، هذيك زعما مزيانه. ما عندكش غادي ديريها بحال هكا كي كندير انايا بالشتاء، وتفزقيه بالماء من الفوق. منين تفزقيه بالماء غادي تشعلي الفران تيسخن مزيان، يعني يسخن. ما ترميش الخبز وهو باقي الفران ما سخونش. صافي فزقناه. قبل ما نرميو الخبزه في الفران غادي نهزو واحد المول كنديروا فيه كيكات ولا، غادي نعمروه بالماء بحال هكا وغادي نخشوه في الفران. علاش كنخشوه في الفران؟ باش يعطينا البخار في وسط الفران، والخبز ديالنا هو كيطيب والرطوبه كاينه في الفران، باش يجيني الخبز والقشره ديالته الفوقانيه، ديك الجلده الفوقانيه ديالو تجيني رطبه. ملي كيبرد الخبز ديالي، ملي كنحيدو من الفران كيبرد، كتقيسيه بحال هكا كيجي رطب. هذا هو السر ديال الخبز باش يجي رطب. المهم دابا غادي نديرو في الفران تيطيب، ومن بعد ملي يطيب غادي نوريكم كي جا. صافي انا طيبت الخبز وانا خرجته، شفتو كي جا الخبزه جات محمره مزيان. كتطيبيها في الفران، يعني الا كان عندك الفران اللي كيطيب كيشعل من الفوق والتحت، كتشعليه من التحت حتى تطيب الخبزه من التحت مزيان وتتنفخ، عاد تشعلي لها الفوق باش تحمر. كان عندك الفران اللي فيه لا فونتيلاتور، يعني الفرفاره اللي كتكون فيه كدير يعني الحراره كدور في وسط من الفران، يعني كيشعل وكيطيبوا من التحت وكيطيبوا من الفوق في نفس الوقت. المهم في الاخير هكا كيخرج الخبز، وغادي نوريكم كيف كيكون من الداخل. الخبزه كي تجي من الداخل كما قلت لكم قبيله. الخبز حنا ما دلكناه ما والو، غير خلطنا المكونات مع بعضياتها صافي، باقي سخون. والخبز راكم شفتوا المكونات اللي درت فيهم، يعني كلهم يعني صحيه وكتنفعنا في الجسم ديالنا. شتي كتبكي عليه بحال هكا، يعني كتبركي كيطلع الخبز، كتبركي وكيطلع الخبز. هادشي ما مدلوك ما حتى حاجه. كنتمنى هاد الوصفه ديالي تعجبكم يعني والمقادير اللي عطيتكم يعني راهم ماشي صعاب يعني وسهلين. ونبقاو نعجنوا الخبز ديالنا في الدار لانه صحي مفيد، فيه حوايج مهمه، فيه نشويات اللي يعني صحيه اللي كتعاوننا في الجسم ديالنا. وكيكون بنين ملي كتاكلي الخبز، ولو تاكليه غير حرفي ما تاكلي معاه حتى حاجه، هو بصراحه بنين. المهم كنطلب من البنات اللي مازال يلاه كيدخلوا للمطبخ يحاولوا يتعلموا الخبز يعجنوه، لان اول حاجه تنبداو بها هي العجينه الخبز. انا سهلت لكم الطريقه، يعني ما تحتاجي لا تدلكي لا حتى شي حاجه، تتخلطي المقادير كلها وفي اخر النتيجه كتكون يعني جيده. كنتمنى هذا الفيديو ينفعكم ويعني تستافدوا منه، وما تنساوش تشاركوا معايا باش دائما يوصلكم الجديد ديالي، وتبارطاجيو هذا الفيديو ديالي مع الناس ديالكم، مع الحباب ديالكم. وميعادنا ان شاء الله في الفيديو الاخر. مع السلامه. كنقولها دائما، ناكل الخبز ديال الدار قاصح يابس، وما ناكلش خبز من السوق يلا خارج من الفران. لهذا اليوم غادي نقدم لكم طريقه سهله وطريقه رائعه باش تعجنوا الخبز في الدار، وغيخمر لكم بسهوله وغادي يجي محمر. غادي تشهاوه عيف الشوفه ديالو، غادي يجي تشهاوه. بقاو معايا غادي نقدم لكم المكونات. غادي نحتاجوا لهذا الخبز غادي نحتاجوا
700 غرام ديال الفورص يعني الدقيق الابيض. غادي نحتاجو نص كيلو ديال الدقيق القمح الكامل. الا كنقول القمح الكامل فكنعني انه القمحه مطحونه وكنخليوها هكاك، ما كنغربلوها، ما كنحيدو منها لا نخا لا غليظه ولا رقيقه، كيف ما تيطحن كيف ما كناخذوه. غادي نحتاجو ربعه ديال دقيق الشعير، حتى هو مهم للغايه. الانسان بصراحه في هذا الوقت ولينا ما كناكلوش هادشي كله. هادشي علاش اكثر الناس عندهم مشاكل ديال المصران الغليظ، وخصنا نرجعوا للعادات القديمه ديالنا باش نستافدوا من هادشي كله. كنحتاجوا الدقيق الصلب الاصفر الفينو، كنحتاجوا منه 500 غرام. كنحتاجوا ملعقه كبيره من السكر، 3 ملاعق صغار من الملح، 2 ملاعق كبار من زريعه الكتان. ما كنحمروهاش، هي هكاك خضره، كنهزوها وكنطحنوها وكنديروها حتى في الخبز. كنحتاجوا 2 معالق كبار من الخميره ديال الخبز. كنحتاجوا الماء. كنحتاجوا قرعه ديال الياغورت الطبيعي. انا ديجا وجدت لكم من قبل واحد الفيديو فيه كيفيه صنع الياغورت الطبيعي. هذا الياغورت الطبيعي خالي من المنسمات، من المنكهات، من المواد الحافظه، يعني غادي تحتاجوا ليه في بزاف ديال الحوايج، وخصكم تبدا ديروه يكون عندكم في الثلاجه على طول باش تبدا تدخلوا في بزاف ديال الوصفات. الو استعنا بالله على الخير. غادي نبداو في الاول. غادي نهزو الخميره، غادي نضيفوا ليها السكر. علاش كنضيفوا السكر مع الخميره؟ لان السكر والخميره كيتفاعلوا دغيا وكتخلي الخميره تخمر، يعني تتفاعل وتحيا. اما الا درنا لها الملح فهي كتقتلها، يعني الملح والخميره لا يلتقيان. لهذا كنضيفوا السكر هكذا، وكنضيفوا الماء ونخليهم يتفاعلوا لينا شويه. هذا ملي كتفاعل لينا الخميره كتسرع لينا عمليه التخمر ديال الخبز. كنضيفوا الماء يعني غير باش يعني تذوب ليا الخميره، وكنخليها واحد الفتره ماشي بزاف، ميم با شويه، وغادي تتفاعل ليا. ملي كتفاعل كتبان فقاعات هكا طالعين فوق من يعني فوق الماء. من بعد كناخذوا الفرص، صافي. ها هي دابا تنسجمت ليا العجينه كلها، تخلطت مع بعضياتها. شحال فيها ديال الماء، يعني الاشياء اللي مفيده ماشي مشكل. نحيدو داك العكز اللي فينا ونعجنوا عجينتنا وناكلوا الخبز ديال الدار ديالنا. الحمد لله كاينه الصحه، كاينه اللهم الانسان يعجن خبزو ويعرف شنو داير فيه، ياكل خبز صحي في الصباح، يعني كيجي رائع. يعني اللي عنده وليدات راه يعطيه لهم في الصباح، فهو بصراحه كيشد الجوع، يمشيو للمدرسه ولا سميتو كيمشيو يعني شبعانين. الخبز فيه بزاف ديال الحوايج. كما قلت لكم العجينه خصها تكون شويه لينه. صافي هذه هي العجينه ديالي، يعني خصها تكون خفيفه ماشي اللي شفت. لا يعني غادي تبان لك نتيا بالله ولات جاريه، ولكن لا هذاك هو داك السر باش تجي خفيفه وتجي كي بونج. غادي نخليوها تخمر ان شاء الله. من بعد نعاود ثاني نضيفوا لها الملح، لان ما لاحظتوش بانني ما رميتش كاع الملحه، خليتها حتى الاخر، لان الملح ما كتخليش الخميره تتفاعل وتعطل لينا يعني عمليه التخمير. حنا بغينا العجينه ديالنا تخمر لينا في ساعه، فما نديروش الملحه، نخليوها حتى لاخر المرحله. نكبوا حتى شويه الماء من الفوق بحال هكا ونخليه صافي. غادي نغطيها ندير لها الغطايه ديالها ونخليها تخمر ليا. من بعد نضيف لها عاوتاني الملح. الخبز ديالنا صافي خمر
دابا غادي نضيفوا ليه الملحه، لان من قبل ما درناش الملحه. شوفوا كي ضعف يعني كي جا. ضروري العجينه ديالنا خصها تجي بحال هكا، تجي يعني مفخفخه، لان ما غاديش ندلكوها ما والو. هذه هي الحاجه اللي كتخليها تجي يجي الخبز ديالها مزيان. غادي نضيفوا ليها الملحه. الملحه دابا ماشي مشكل الا ضفنا الملحه، لان العجينه ديالنا صافي راه خمرات. انا كندير الملحه في الماء باش تذوب ليا مزيان، باش تمشي ليا في وسط من يعني العجينه كلها، وفي نفس الوقت كيكون فيها شي حبيبات ديال الرمله كتبقى في القعر ديال داك الزافه اللي فاش خلطها. صافي هنا درت ليها الملحه هكا، نخلطها شي شويه عاوتاني باش تنسجم ليا العجينه كلها. هي كتبان لكم يعني عجينه جاريه، ولكن هذاك صافي. هاد العجينه اللينه غادي نخليها غادي تخمر، وعاد نضيف ليها هاد الدقيق الاخر، يعني الدقيق اللي باقي عندي هنايا ديال القمح الكامل، الشعير والصلب. دابا غادي نسد عليها ونخليها على ما يعني تفاعل ليا الخميره مع الدقيق. دابا غادي نحلو على البطا، وغادي نشوفوا بان ديك الخليط ديال الدقيق مع الخميره تفاعل. شوفوا يعني الحجم ديال العجينه تضاعف. دابا غادي نضيفوا المكونات الاخرى. غادي نضيفوا الياغورت. انا كما قلت لكم هذا الياغورت راه تيدخل في بزاف ديال الحوايج. غادي نضيفوا هنايا هاد القنينات. هذا الشيء علاش انا كنحتاجهم. تما كانت عندكم شي قنينه ما ترميوهاش، غادي تحتاجوها في بزاف د الحوايج. سميتها غادي نضيفوا زريعه الكتان كما قلت لكم قبل، ما مقلياش، لان الفوائد ديالها في انها تبقى ما مقلياش. طحناها وغادي نكبوها حتى هي هنايا. غادي نضيفوا القمح الصلب حتى هو. غادي نضيفوا القمح ديال الشعير، لان قمح الشعير عنده واحد الافاده يعني روعه. غادي نضيفوا الدقيق الكامل. انا قلت لكم قبل الدقيق كامل غادي تاخذوه كيف ما هو، ما تغربلوه ما والو، غادي يبقى نخالطو الغليظه ونخالطو الرقيقه، لان حنا بغينا ناخذوا ديك النخاله يعني مفيده للجسم. غادي نخلطوا هادشي كله بالماء. المهم انا كما قلت لكم يعني العجينه اللي غادي نحصل عليها تكون لينه، ما غاديش تكون يعني قاصحه عاد نبدا نكركب انايا في الخبزات، لا غادي تكون لينه. وغنوريكم الطريقه كيفاش ديروا تجمعوها. غادي نكبوا الماء. باش نمزجوا ما بين ديك الخميره اللي درنا في الاول. هذاك الدقيق الابيض بحال درناه بحال قلنا درنا انباز باش تخمر لينا العجينه كلها، درنا دقيق الفرص تفاعل ليا مع الخميره، وهو اللي غادي يخلي يعني الدقيق الاخر يتفاعل ويخمر ليا دغيا. كنبقى ندير فوق الماء يعني شويه بشويه حتى تنحصلوا على عجينه لينه، ونخلطوا كاع المكونات ديال هاد المكونات اللي ضفنا دابا باش تخلط لينا، باش يعني العجينه تجي واخده كل حاجه من كل حاجه، ما يبقاش لينا زاع الكتان مجموعه في واحد البلاصه ولا. المهم ينسجم لينا الكل. كما قلت لكم نضيفوا الماء شويه بشويه. نخوف شويه طاوله العمل باش نلقاو كيفاش نديرو نخدمو. كناخذوا هاد العلبه السحريه ديالي. تقريبا الناس كلهم اللي شافوا الفيديو ديالي كيشوفوها في الفيديوهات، لانني كنستعمل فيها مشتقات الحليب، ولكن هي بصراحه تتنفعني بزاف. يعني كندير فيها الخبز كيخمر بواحد السهوله رائعه، وكتكون بغطيتها مجموعه يعني مزيانه بالنسبه لي انا، يعني مزيانه. الو تنبداو كناخذوا الفرص، يعني الدقيق الابيض كنكبوه هنايا.
كنتمنى يكون هادشي اللي تنقول لكم واضح، وكان يعني كنوصل لكم المعلومه كيف ما هي باش تستافدوا. انا كنحاول ندير لكم الحوايج اللي يعاونوكم حتى من ناحيه الوقت هو المهم عندنا، لان تقريبا كنا كنخدموا برا والله يحسن العوان. السيده دابا ولات مفروقه ما بين العمل في الخارج وما بين انها تخدم في دارها. لهذا كنحاول، لانني انا من دوك السيدات كنحاول نلقى يعني الطرق السهله واللي تعاونني في الوقت انني نوصل لها. اذا كما قلت لكم الخميره تفاعلت، يعني هي يعني خمرات طلعت ليا مزيان، لان هاد الطريقه هذه تعاونني على الخبز باش يخمر ليا بسهوله. غادي نخويها هنايا. خويها هنا وغادي نخلط بالماء. هذاك الدقيق اللي رميت هنايا غادي نخلط له بالماء باش يولي يعني شويه خفيف، ما يكونش قاصح، يكون يعني خفيف. ملي نشوف العجينه ديالو نلقاها يعني لينه جدا، ماشي غادي نضيفوا الماء باش يعجيني يعني وخصكم تعرفوا واحد القضيه، باننا غادي نديروا الماء الدافئ، نردوا البال مع الماء. الا كان الماء سخون بزاف يعني غادي تجي الخميره غادي تموت ليا، وما غاديش عمليه ديال التخمير غادي تعطل ليا. لهذا خصنا نفكروا دائما في الماء، يعني الماء درجه الحراره ديالو تكون يعني معتدله، يعني تقريبا درجه الجسم ديالنا، لان الخميره راه هي عضو يعني حي، يعني ملي كتكبي عليها الماء طيب تيموت. اذا كنضيفوا الماء، كنزيدوا الماء، يعني خص تكون هاد العجينه لينه جدا، يعني خفيفه. مازال غادي نزيد ليها الدقيق الاخر، القمح الكامل وديال الشعير وديال سميتو، يعني واخا تكون لينه دوك الدقيق اللي باقيين غادي يجمعوها ليا، معليش. ها هي ولات لينه جدا. هو المهم خصها تكون خفيفه بحال كنديروا الاسفنج، لان العجينه ديالنا عطيناها 2 مرات ديال الخميره، خمرات في الاول مع الفورس بوحدو، وثانيا خمرات هكا مع يعني مجموعه ديال الدقيق اللي درنا، يعني 2 مرات. انا درت ملحه صافي، دابا خلطتها مزيان هي انسجمت ليا. الطريقه اللي غادي ندير دابا هي انني غادي نديرها في القصديرات ديال الخبز. كيفاش غادي ندير ليهم؟ صافي دابا صافي خلطه. انا غادي نديرها في القصديره درت فيها الزيت هكا نيت الزيت يكون يعني باين. وغادي نهز من داك العجين، غادي نهز من هاد العجين، غادي نقسمها على 2، لان العجينه عندي كثيره، غادي نديرها في 2 ديال البلايص. نبقى ندهن يدي بالزيت باش ما تبقاش لصق ليا العجينه في يدي. كنبقى ندهنها بالزيت من الفوق باش يعني حتى العجينه من الفوق تكون عامره بالزيت. صافي دابا غادي كما قلنا نقادوها مزيان باش تجينا دائره. كنقادوها مزيان، وفي نفس الوقت كما قلت لكم كندهنوا من الفوق، كندهنوها بالزيت من الفوق، لان انا القزديره راه دهنتها بالزيت، يعني عطيتها واحد الكميه ديال الزيت باش ما تلصقلياش العجينه ديالي في الطاوه. صافي هذه هي الطريقه اللي قلت، وما تبقى غادي نديروه ثاني في قزديره اخرى. وهاد العجينه هذه غادي نديروها في الفرن، غادي نشعلوا الفرن يدفى شويه، يعني تبدا الحراره ديال الفرن تتحرك، يعني ما تبقاش عاديه، ونطفيو الفران
نطفيو الفران ونخليو وندخلو هاد القزديره فيه، نغطيوها بواحد واحد الورقه ديال البلاستيك كما قلت لكم ديال لا كونجيلاتور، تقطعوا على جوج وتحطوها هكا من فوق منه وتخليوها هيك. داك الجو ديال الفرن اللي كان دافي كيفعل الخميره باش تخمر ليا العجينه وباش نطيبوها. دابا غادي نخليوها حتى تخمر باش ندخلوها الفرن. الخبز ديالنا خمر، ها هو كيف ولا. قبل ما ندخلوه الفران غادي ندهنوه بالماء، غادي نديروا ليه بحال هكا بالماء. الا كانت عندك ديك الرشاشه عمرها بالماء وترشي مزيان، هذيك زعما مزيانه. ما عندكش غادي ديري بحال هكا كي كندير انايا.